السلام علیکم۔ علم کی شمع میں آج ہم آپ کو بہت ساری دعائیں بتائیں گے جو کہ عمرہ کے لیے آپ لوگوں کو کام آئیں گی۔ سب سے پہلے ہے عمرہ کی نیت۔ اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ اب ہے سواری کی دعا۔ جب ہم ہوائی جہاز میں سفر کرتے ہیں اور ہوائی جہاز میں سوار ہوتے ہیں اس وقت یہ دعا ضرور پڑھ لیں۔ بسم الله الله أكبر سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ تلبیہ ادا کریں۔ یہ تلبیہ ہے اب۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ مسجد حرام میں داخل ہوتے وقت کی دعا۔ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك۔ طواف کی دعا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ حجر اسود کی دعا۔ اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم زد بيتك هذا تعظيما وتشريفا ومهابة وزد من تعظيمه وتشريفه من حجة وعمرة تعظيما وتشريفا ومهابة۔ مقام ابراہیم کی دعا۔ اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فاعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورغم منك بما قسمت لي أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته۔ بال منڈوانے کی دعا۔ اللهم بارك لي في نفسي واغفر لي ذنوبي واجعل لي بكل شعرة منها نورا يوم القيامة۔